في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن. 60 حلقة تلفزيونية سافرنا من خلالها إلى 13 دولة لنخدم القرآن الكريم، ونسلط الضوء على حفظة القرآن في هذه الدول كي نتشجع على الحفظ ونتدبر كلام ربي عز وجل. جميل هو السفر مع القرآن، وجميل أيضا أن نشاهد 1200 ساعة نرتل فيها القرآن ونتأمل فيها كلام ربنا عز وجل. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. القرآن ميسر من الله سبحانه وتعالى، ولكن يحتاج منك عزيمة. ابدأ الآن وحط لنفسك شيء، إن أنا يا فلان يا خالد يا سعد يا أحمد أبي أحفظ القرآن. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين. يجب عليك أن تخصص وقتك وجهدك لهذا الحفظ. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. هذا القرآن فضله عظيم، الله جعله في الدنيا ليعطي للناس فرص، ولكن الناس منشغلون. بين البرايا كم شدا ويردد الكون الصدى، يوم تجلى بالهدى قرآننا فيه النجاة. اقرأ تدبر في خشوع، شوقا تفيض به الدموع، ينسب سحرا بالضلوع، بالنور في كل اتجاه. حافظ القرآن هذه عادة لازم ما تنقطع، إنما يترك قيام الليل. قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته. في مسافر مع القرآن 1 الجزء الأول تكلمنا عن أهمية حفظ القرآن، والآن في مسافر مع القرآن 2 نتكلم عن أهمية تدبر القرآن. وحفظ القرآن وتدبر القرآن لهم ثمرة عظيمة، وهي العمل بالقرآن. فمن أهم ثمرات وفوائد التدبر وحفظ القرآن أنك تعمل بهذا القرآن. الآن تقرأ القرآن تجد بعض الآيات يقول ربي عز وجل مثلا: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. فعندما تقرأ هذه الآية وتتأمل هذه الآية خشع قلبك فتنظر في نفسك: هل أنا أغتاب؟ هل أنا أتجسس؟ هل أنا أسيء الظن بالناس؟ فأعمل بهذه الآية. آية أخرى:
ربي عز وجل يقول إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. أقرأ هذه الآية، هل أنا أكل أموال اليتامى ظلما؟ أتدبر هذه الآية فأعمل بهذه الآية. هكذا كان هدي الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، كانوا يحفظون 10 آيات ثم يعملون بهذه الآيات ثم يتدبرون هذه الآيات فيعملون بها رضي الله عنهم وأرضاهم. فمن أهم ثمرات التدبر وفوائد التدبر أنه يورث العمل. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب. دخلت معهد الحرم، طبعا الوالد كان معي في معهد الحرم. نعم، يدرس معك الوالد؟ كان يدرس معي. ما شاء الله، الابن والوالد يدرسون مع بعض. كان الوالد في الصف الثاني متوسط وانا في الاول متوسط. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله عماد. ولكن بلال يعني ممكن يكون خلص نص مالي حتى حفظ كتاب الله، فكانت كل صورة بمبلغ يعني أقول له أنا حفظت البقرة 100 ريال، أنا حفظت آل عمران 100 ريال، ما شاء الله. فكان يختم من فحفظه ما شاء الله بمبلغ كبير يعني. فعلا عانينا على ما وصلنا إلى هذا المكان، ولكن كي نقابل حالة فعلا خاصة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها أنهار خالدين فيها. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب من قبل أن تجلو الخطوب. من أصعب الأمور اللي واجهتنا في هذه الرحلة، رحلة مسافر مع القرآن، ضعف اللغة العربية عند بعض حفاظ القرآن. لمن يفهم العربية يعني يترجم من لا يفهم العربية. يحفظ القرآن الكريم كاملا وهو لا يجيد اللغة العربية. طبعا أنا ما أقدر أقابلها ولا أقدر أسألها عن أي شيء إلا القرآن، لأنها ما تعرف اللغة العربية أبدا. كم عمرك حفظت القرآن؟ طبعا أنا أنوه على أمر مهم جدا، أنني أجلس مع هذا الشيخ ما شاء الله شيخ محمد، هو لا يعرف شيئا من اللغة العربية. ما أقدر أسألها عن اسمها ولا أسألها عن شيء لأنها لا تعلم شيء من اللغة العربية أبدا. ما شاء الله. كيف بدأت بحفظ القرآن؟ متى بدأت؟ نعم الحمد لله. متى بدأت؟ أحسن. أولا أقرأ القرآن كله. كم كان عمرك؟ 7. عمرك عندما بدأت تحفظ القرآن؟ 25. 25 سنة. ما شاء الله. وحفظت القرآن كم الفترة التي حفظت القرآن فيها؟ يومين. يوم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ فهد سوف يقدم. أنا أقدم شيخ وأحاورك. لحظة كل لحظة. أخبرت لأبي في السجن حفظت 4 أجزاء. نعم. أوه جيد. أدل كمان. أدل مرة. ارجع مرة ثانية. كمله تونس طبعا كانت تمنع حفظ كتاب الله عز وجل. نعم، كانت تقريبا معناتها الأنشطة سرية يعني في البيوت، تحفظ بالسر. ايه طبعا. انا حفظته بالسر وحفظ بالسر. اطلع. الحافظ العامل اللي تحته شوي منو شيخ مسالم؟ الحافظ غير عامل. هذا ما ينفع شيخ. انت شيخ حبيبي. يعني هذه 2008 كانت الارض كلها فاضيه. نعم. الشجره هذه بس. شجرة بس. نعم. إن عذابي لشديد. اقرا انت ايش حاطها. اقرا شوف إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. إن الجبال الشاهقات على المدى. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. وهو يقرأ الشيخ ما شاء الله الشيخ لقمان تأثر بهذه القراءة وهذه الآيات، لأن أخاف عذاب من الله. أعتقد أن عمرها تجاوزت 90 عاما وأتت إلى هذا المكان من بيتها لتقرأ كلام الله سبحانه وتعالى. المرض مو مشكلة يا شيخ، بس ولكن أنا أحب قراءة القرآن الكريم. أشكر الله يعني لأن يعني أعطاني والدة مثلها، يعني شجعتني في حفظ القرآن الكريم كثيرا. شيخنا الله سبحانه وتعالى أخذ منك النظر، هل تشعر بالحزن؟ لا أشعر بالحزن، لأن الله سبحانه وتعالى أخذ مني نعمة النظر وأعطاني نعمة البصر والبصيرة، وهذه النعمة لا بد أن يشكر الله عليها. يتقدم بجزيل الشكر والعرفان لأسرة برنامج مسافر مع القرآن، اللي فعلا يعني خطوة متميزة لإبراز النشاط القرآني والمؤسسات القرآنية والحفاظ على مستوى العالم الإسلامي. أسأل الله أن يجمعنا في الفردوس الأعلى أنتم والفريق الطيب الذي معكم ومن وراءكم من كل الإخوة. في الحقيقة هذا البرنامج جدا جدا مهم وجميل. شكر الله لكم. الله يبارك فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. شرفنا بلقائنا معك شيخنا. وأنتم كذلك. نفع الله بك وطال الله في عمرك شيخنا. يعني الله أعلم بفرحتنا وفرحة فريق العمل كلهم الآن لا توصف شيخنا.
ولكن ما نقول لكم نحبكم في الله شيخنا. أحبكم الله وأجلكم. وهذا برنامج مبارك، وأنا أتابعه منذ العام الماضي، وأسأل الله أن يجعله أعواما متعاقبة وأن ينفع به كل من يشاهده من المسلمين والمسلمات. وما أنتم فيه طريق حق واضح جلي، وكفاكم شرفا أنكم تنسبون إلى القرآن، ولا رفعة لأحد إلا إذا انتسب إلى القرآن حقا. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. نسألك يا إلهنا أن توفق أحبابنا في مهمتهم في خدمة كتابك العظيم. اللهم أخلص لهم أعمالهم، اللهم واجعل أعمالهم خالصة لوجهك الكريم. اللهم واجعل هذا العمل كاملا حتى نلقاك به، فترزقنا به الجنة. بصراحة ماني عارف شنو أقول وأنا بهالوقت، ولاني عارف ألقى كلام أختم فيه برنامجين سافرنا فيهم إلى 13 دولة، عشنا معاكم فيهم لنخدم القرآن ونحفظ القرآن ونتدبر القرآن. حتى فريق الإعداد جلسنا مع بعض يقولون ما ندري شلون نختم برنامج مسافر مع القرآن 1 ومسافر مع القرآن 2، ولكن قلنا نختم هذا البرنامج بأعظم الكلام، وهو كلام ربي عز وجل. رب العالمين يقول: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا
لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.